كاوكاو الحمر الرقيق المزيان، هاكا كنتمنى يكون واضح وباين. هو هذا زوين كيجي في المعلكه، كيجي زوين. هذا هو اللي كيجيبها زوينة، هو كاوكاو الحمر اللي كيكون رقيق وحمر. بسم الله على بركة الله. دابا غنبداو نديرو البيض في هاد الخلاط الكهربي، غنخلط في ال Moulinex. بسم الله. نديرو قريصه الملحة، هذيك ديال الزهر، ديال الزهر ولا نقول عفوا هي ما زهر، قلت ديال الزهر. فاني صافي. نديرو كاس الزيت، نديرو كاس السنيده اللي طحنتها شوية، جاتني قاصحة وحرشه طحنتها. كاوكاو غير سخنتو ما حمرتوش بزاف. دابا غادي نطحنو ان شاء الله، نطربو ان شاء الله. بعد ما طحنته في ال Moulinex، حيت انايا سكت قطعت غير باش على حساب الصباع، داكشي علاش قطعت. ها هو الخليط ديالنا. بسم الله على بركة الله. غادي نبداو بالكوك حيت باش يتشرب شوية، باش الكوك شوية كيشرب هذا. عاد ندير الكاوكاو ان شاء الله. بسم الله. كوك مزيان spécial، حتى السكر glacé فاش تفند خصو يكون spécial. غنزيد عندي واحد اخر، ها هو باقي. تبقى جارية ماشي مشكل. غنحيد هذا دابا، غنحيدو غندير يدي. عفوا نسيت، سمحولي ما درتش confiture. ندير 4 المعالق ال confiture. وندير كاوكاو، وندير الخميره. كاس الخميره. كندير هاد كوباية الساشيه. هاد الكاكاو المر. غندلكها مزيان. ها هي من بعد ما ساليناها انا غنديرها في ميكا، غندير لها هاد الميكا هادي غنحشيها فيها، نخليها ترتاح شوية، نخليها ترتاح حيت راني شاده التليفون بيد ولا درت بيد الاخرى. غنخليها هكا مزيان. انا دابا طلعت غنصاوبها معاكم هاد المعلكه ديالنا اللي كنحلها. شعلت الفران قصتلو وانا كنحل هاد، كنحيدها هاد الميكه ها كي ولات، ها درت شوية ديال الملح البيض ديال البيض، الملح الابيض ديال البيض عفوا، ودرت فيه قطيره ديال الخل هذا، ودرت قطيره ديال المزهر باش غنبقى نلوي هذه، وهذا سكر كلاصي ها هو غنديرها فيه، وان شاء الله دهنو غير الكف ديال يدنا. هذاك الملح الابيض درتو على حساب القرقاع، هي حجم متقادد، ما يجيوش كبار وما يجيوش صغار. هي قاعدة دابا راها درتها في الصباح، وهذه راها 3 النهار، درتها مع 8 من فقت غفطرت درتها، ودابا راها. المهم باش ما نطولش عليكم دغيا ندير غير شي حيدات عيني ميزاني بلا ما نعبر عاد. الا شفت شي وحده جاتني كبيرة كنقص منها. وشكرا لوليداتي داخل ارض المغرب وخارج ارض المغرب والمتتبعين واللي كيشجعوهم العزيزة، الله يسهل عليكم والله يبيض سعدكم والله ينقي لكم طريقكم من الشوك يا ربي، ونهار الخايب تكونوا غايبين ونهار الزوين تكونوا حاضرين. وشجعوا العزيزة وتعاونوا معها شوية، الله يرضي عليكم، والعواشر مبروكين، الله يسهل عليكم، وصلاة الصلاة على النبي. حيت دابا جيت نديرها لتحت غنطلع الفوق الفوق. كاين هنا عندي الفران، هنا كاين الطحين، كاين هنا كلشي. هذيك فين درتها الصباح في الكوزينة عندي لتحت، الدرج عندي ما كنقدش نطلع ولادي في الدرج على حساب الركابي مرض، كنقدش نطلع في الدرج، كنت نطلع نديرها هنا في مرة. من هذا بحال هكا غنستمر بحال هكا ان شاء الله. هكا وهذا القرقاع ديالنا ها هو، غادي نهز القرقاع بحال هكا تكون كاملة ماشي الربع، هي النص ديال القرقاعه، غندير له بحال هكا في البيض باش يثبت عليه هكا، ونضغط شوية ماشي بزاف. انا غندير وغنقرب الطبسيل للكاميرا دابا من حيت. شجعوني باللايكات، الله يسهل عليكم وليداتي. شكرا لكم بزاف، شكرا بزاف بزاف بزاف. غير واحد شوية باش ما كنبركش عليها بزاف حتى تولي مبزطه. المهم غنستمر بحال هكا غنديها كلها بحال هكا. انا كنديرها ما عنديش ورق الطبخ، كنديرها في اللاطه هكا، دهنتها بالزيت ودرتها. غنبقى بحال هكا حتى نكمل كلشي ونتلاقاو ان شاء الله. درت هذوك الطباصل راهم جوج، هذا الثالث كنديروها هكا في البيض باش كتثبت غير واحد شوية، غير كنقيسها كنهيبها نلمح البيض الابيض. درت واحد القطرات شوية ديال الخل، حيد له الزفوريه. الفران راه شاعلاه. باش هاد البيض كيتثبت هاد الكركاع اللي درناه هذا، كيتثبتو باش ما كيطيرش ملي كيطيب. ايوا هذا هو، حنا كملنا. ها هو الطباصل ديالنا، هذا هو عمرته، والاخر راه عمرته حتى هو راه، وهذا هو عمرته. انا غنوض دابا ندخلهم الفران نطيبهم. غنقص الفران متوسط، غندير فران الغاز، ونتلاقاو ان شاء الله منين طيب. الحلوة ديالكم العزيزة وجدت، هيا كملناها ووجدناها وستفناها في الطبسيل وحطيناها. شو تبارك الله المنظر ديالها غزال، المذاق زوين، كي قال جميلة وجميلة تبارك الله، الصلاة على النبي. وكنتمنى لكم الصحة والسلامة، وشجعوكم العزيزة، وديروا j'aime وديروا like وبارطاجيو مع الحباب والعائلة. واللي ما داخلش عند مو العزيزة مرحبا به، واللي داخل الله يكثر خيره ويخلف عليه والهلا يخطيكم. شجعوكم العزيزة الله يسهل عليكم، وشكرا لكم بزاف وليداتي، شكرا لكم بزاف من قلبي، داخل ارض المغرب وخارج ارض المغرب، قراب وبعاد، من طنجه للقويره للجزائر، كلشي اللي كيتبع امو العزيزة الله عمر ربي يحجبو وينورو وينور طريقو يا ربي، وعمر سيدي ربي يغلبو على من عادة يا ربي، والله ينصرو ويسخر فيه يا ربي، ويعطيه صحيحته والنجاح وباش ما تمناو بغا في حياته مولانا الكريم. وهذه هي الحليوه ديالكم العزيزات العيد، وخليتكم دابا بالسلامة الى الفيديو اخر ان شاء الله، وشكرا لكم بزاف، شكرا شكرا.